الرقم ديالها 915 DN هي هذه. احتاجيت سبراي ديال اللي كنلصقو به ال pochoir ديال الريش، هو هذا كيف كتشوفوا معايا هنا. واحتاجيت pasta relief pasta اللي كنلصقو بها الورق الذهبي، سميتها فراك، خاصة بالورق الذهبي، هي هذه اللي خدمت بها. هذا انا لصقت ورق الذهبي باش تشوفوه. هنا خدمت الورق الذهبي في اللوان، دابا غنخدم هذه. ها هي دابا حنا خدمناها ب spatule وال pochoir ويبسات. ملي كتيبس كتولي transparent. دابا نقدر ناخذ مثلا شوية من النحاسي، شوية من الورق الذهبي المقري، شوية من الذهبي، غتشوفوا دابا. كنخدم بحال هكا. اللون اللي حطيته هانتوما راه كيخرج. بقى هذا بهاد الطريقة هذه حتى ما كيبقاش عندي داك الورق ديالي، ما كيبقاش فيه اللون. بحال دابا مثلا هذا نحاسي، بغيت نكثر نحاسي، هانتوما شوفوا هنا انا حيت كنخلي فراغات باش ندخل اللون بزاف. هانتوما شوفوا هنايا كندير هكا، ما كنخدمش اللون كامل باش كندخل، حيت هنا في السروال بغيت نغلب النحاسي وندخل معاه الوان الاخرين كيف كتشوفوا معايا دابا. هنا بالنسبة لهذا غنغلب النحاسي على حسب كل واحد والذوق ديالو. غنبدا نخدم دابا بالنقري، وكتشوفوا معايا هنايا بغيت ندخل النقري مع النحاسي، يعني هانتوما شوفوا هنا دخلت النقري والذهبي وسط النحاسي. صافي كنبقى على هاد الطريقة هادي حتى كنكمل الزواقه ديالي كاملة. كنحاول نخلي شي فراغات باش ندخل اللون الثاني ديالي هنايا. شوفوا دابا هنايا انا درت النقري هنايا، صافي هنا بغيت ندير وسط منها. شوفوا وسط النحاسي غندخل النقري، كيبقى هنا اللي كيبغي يدير لون واحد نتوما حرين في اللوان. بعيد شوية من الورق الذهبي، شوفوا كيخدم عي شوية. دابا هذا راه باقي خدام، امتى تقولوا ما بقاش خدام اللي كيرجع كله شفاف. شوفوا النحاسي شحال خويت منه عي شوية، صافي كنكمل الخدمة ديالي. بحال دابا هنا هادي هاي كتشوفوا هنا باقا هنايا خدمتها بوحدها، حتى هادي خدمتها هنايا خارج بوحدها. هي مولات يعني مولات السروال تاع الجين هي اللي بغات نحاسي بزاف، يعني كما قلت لكم ممكن تستعملوا نتوما لون واحد. صافي هنا الا لاحظتوا صافي ما كيبقاش عندي هنا، شوفوا كتبقى عندي حتى بلاصة خاوية. انا ملي كندير هكا شوفوا بحال دابا هذه كانت ذهبية، فوق من الذهبي نقدر نخدم بهذه الطريقة. شوفوا بحال دابا هنا هذه باقي واحد الحاشية باش نتجنبوا ديك الخدمة. شوفوا هنايا، شوفوا هاد البلاصة هنايا كانت بالنقري. شوفوا بالنسبة لي انا لازلت بقيت كندير هكا في شي بلايص، انا كيعجبني تداخل الالوان بزاف. صافي غنبقاو على الطريقة، يعني كل ما بقيتو كتستعملوا جوج الوان، 3 4، داكشي كيبقى دائما اختياري، لون واحد. هنا الاذواق تختلف. الله.